سلام les filles، مرحبا بكم في la chaîne تاعي نور بيوتي. جيتكم فيديو جديد على what is in my bag ولا ماذا يوجد في حقيبتي. Bon، جبت le sac ديالي كيما جيت به من الخدمه، خليتو هكداك، vraiment ما فرزتوش، راه في حاله. قلت نوري لكم واش نهز parce que ما نجبد حتى حاجه. Bon، نبدا، راح نجبد هكداك. فيه la pochette هذه مديره فيها الماكياج ديالي تاع كيما ال fond de teint، حوايج خفاف. ولا حبيتو نحكي لكم على هاد la pochette صغيرة اللي نحط فيها الحوايج تاع كل يوم، قولوا لي في les commentaires. Voilà، كملوا. واش عندي تاني؟ هذه ال porte-monnaie ديالي حاطه فيها جهه، voilà، هذا حاطه فيه سواردي وهذا حاطه فيه la carte و les papiers nécessaires لهنا باش ما ننسى والو، on sait jamais. حاطه فيها البارفان ديالي هادية، حكيت لكم عليها من قبل، نحبها بزاف. حاطه سنوناس ديالي parce que كيما على بالكم رانا في وقت الشتا، بزاف يشيحو يديا وما نحبش، moi juste يشيحو نديرها genre ما تكحليش يديا. هادي نوتيليتيها بزاف، ديما معايا في ال sac. Voilà، واش كاين تاني؟ كاين déodorant ديالي اي لهنا. وشنو تاني عندي؟ هاد ال notebook ولا كيما تحبوا تقولوها، كنا صغيرة، carnet صغير. وعندي un crayon، pardon، عندي ال crayon هذا. Normalement عندي des stylos تاني. Bon، عندي ستيلوات si jamais حبيت نكتب حاجة، numéro téléphone، adresse ولا، نلقى هذا ما يتبحروش، ماشي كيما ورقه. Voilà، واش تاني عندنا؟ Bon، هادو الخيوط، ها هذا kit-main، bien sûr لازم نهزو معايا كي نروح للخدمه، on sait jamais يطفالي تليفون. و kit-main تاني نسحقو هادو. C'est bon، هادي ورقة ما نبيش غيدير لهنا. تليفون ديالي bien sûr. و bon، فراغ، c'est bon، ما فيه والو. Bon، paquet gâteau مازالو لهنا. هذا ما كان او فرغ، ما يعجبني كبير، يرفد لي vraiment، يرفد بزاف. فيه لهنا جيب صغير لهنا. هذا ما كان يعجبني بزاف، يرفد شحال كبير. Voilà، هذا واش عندي لليوم. كيما قلت لكم، اللي حبيت نحكي لها على la pochette تاع الماكياج اللي نهزها معايا في sac ي، قولوا لي في les commentaires. في الاخر شنو نقول لكم؟ اللي ماشي abonné في la chaîne ديالي يابونيني و عاونوني ب les j'aime وب les commentaires. نحبكم بزاف، bye bye، la prochaine vidéo ان شاء الله.